دونك نتسناو الاخوات ديالنا صافي سي بون. دونك السلام عليكم عاوتاني من جديد، كي دايرين صافا لاباس عليكم؟ معكم رجاء كيف كتشوفوا من مجوهرات اميره اللي كنتواجدوا في مدينه سطات بيان سور، وبالضبط في زنقه الدهيبيه. فوالا دونك توحشتكم حتى انا، شكرا لكم بزاف. لاله خديجه السلام عليكم، لاباس الحمد لله وانتي كلشي مزيان؟ فوالا دونك نتسناو العوده ديالكم. كيف قلت لكم هادو لايف خصصوا اليوم غير باش ندير لي زارتيكل كي سون اون برومو. دونك راه لونسينا البارح واحد لي زارتيكل درناهم اون برومو. دونك اليوم حاولت نوريهم لكم اون ديتاي باش هكا تشوفوا كل حاجه والثمن ديالها وكيف الثمن اللي كان واللي ولا دابا. غير حاولوا تبقاو معنا. قصي شويه. دونك السلام عليكم لاله كوكلام، لاله حسنه السلام عليكم. زونا ما شاء الله. لاله شوشو شكرا لك بزاف، ميرسي بيان. دونك نبداو هكا بلي زارتيكل خفاف باش ندوزو لي باغور. دونك وجدت لكم كيكو كوليكسيون ديال لي باغور حتى هما اون برومو. الوغ باش نبدا، دونك نبدا لكم بالمارياج ولا نبدا لكم بلي باك عاديين؟ سافو دو شوازير. دونك قولوا لي شنو بغيتو. لو نوم راه ايبانغلي هنايا بالنسبه للبنات اللي بغاو يدوزو عندنا ديريكتومون سور واتساب. كليكي سور هاد لو نوم لي ايبانغلي وغادوزو نيشان الواتساب. السلام عليكم. سي تو فوالا. اختي بغيت بغاسلي بخاتم ديالو. لا هاجر دوزي عندي سو بريفي، مي سينو راه درت لك كاين هنا دي بغاسلي هكا كي سون اون برومو. غير بقاي معايا باش تشوفيهم حتى هما واش يعجبوك ولا لا. مي سينو دوزي عندي سو بريفي. لي باك عاديين كاينين وي موجودين حبيبه، موجودين. غير دوزي عندي سو بريفي ولا بقاي معايا هنا راه غندوزهم. الوغ غندوزهم بان بري اكسيبسيونيل بيان سور اون برومو. صراحه ان بري صراحه اللي ماشي ريزونابل، شي حاجه اللي اكثر من ريزونابل. فوالا دونك نبدا لكم بلا باك دو مارياج. دونك اول واحد كيجي على هذا الشكل. نحيد هذا اللي لابسه باش تشوفوا مزيان. الوغ اول باك دو مارياج كيجي على هذا الشكل. لو سوليتير كيجي فيه هاد البيير بحال هكا، و لاليونس كيجي كارتيي. فوالا كيجي زوين في اللبسه ورومي. دونك شي حاجه صحيحه ومتينه. كيجي معاه هاد لا باك ديال لي زوم حتى هي باك دو مارياج راها اون ارجون. فوالا الثمن ديالو كيدير 1800 درهم، 1800 درهم. والا خديتوهم بجوج كيبقى غير ثمن واحد، كيبقى 1800 درهم. دونك لي دو ا 1800 درهم بجوجهم كيديروا الثمن ديال هذا الخاتم. دونك هذا بحال كيتعتبر فابور. الوغ هادوما لي زارتيكل البنات اللي قلت لكم اون برومو. واليوم لو لايف اللي درت نخصصو غير لي زارتيكل اون برومو باش يبان لكم كلشي مزيان كيف قلت لكم البنات. وانا نخلي لكم كيلكو انستون فين تسكريني وتصيفطوهم لينا اللي عجبوكم بيان سور. لي باك دو مارياج هذا بور فام هذا بور اوم، لي دو كيبقاو غير 1800 درهم اللي هو هذا الثمن. دونك هذا كيتقام عليك رخص غراتوي. فوالا ندوزو البراسلي الثاني، الباك دو مارياج الثاني اللي كيجي على هذا الشكل حتى هو. فوالا شوفوا كيفاش كيجي حتى هو زوين. دونك مخرم بهذه الطريقه كيجي رائع. حتى هو كيجي على شكل 3 دي. حتى هو نفس الحاجه كيجي مع هاد لاباك ديال لي زوم حتى هو. والثمن ديالو كيبقى غير الثمن ديال هذا اللي هو 1300 درهم، 1300 درهم. دونك هذا غراتوي. دونك اللي خدات هذا راه غتاخد معاها هذا غراتوي. الوغ كيف كتعرفوا حنا مقبلين على العراسات، على الحفلات هكا العراضات صغيورين. Voilà, pourquoi pas penser à acheter des articles qui sont en promo. Ou bien sûr la qualité, rapport qualité-prix. Mais si tu amènes les رخيص ولا qualité عيانة. Voilà, نتمنى تكون رؤينا واضحة لكم. دونك لا كان شي بروبليم في ليماج قولوها ليا. عافاك ممكن توريني السنسله اللي فيها الفروج؟ وي ماشيغي عزيزه بقاي معايا نوريه لك. انا راه وجدتو لك دابا نوريه لك. دونك السلسله ديال الفروج فكريني فيها انا دابا نوريها لك. ندوز غير نسالي غير لي باك. فوالا كيف قلت لكم الثمن ديال هاد الجوج 1300 درهم. هذا كيتقام غراتوي. الوغ عندي عاوتاني لي اون برومو. هاد الشكل هذا اليونس كيجي حتى هو على هاد الشكل. نحاول نلبسو لكم باش يبان لكم مزيان. فوالا هذا راه عندنا فيه كاع لي كولور. كاين البلون كاين البلو كاين هاد البلو سيل كاين وقيله حتى الغوز على ما عقلت. ابري كاين هذا حتى هو كيجي كونسيبسيون ديامون زوين صراحه فن. وحتى هو بلو سيل. دونك نحاول نلبسو لكم باش يبان لكم مزيان. شوفوا كيفاش كيجي. دونك البنات الثمن ديال هذا 1200 درهم. كان داير 1300 درهم، كان داير 1300 درهم ولا غير ب 1200 درهم حتى هو اون برومو. وهذا حتى هو
لو ميم بري، حتى هو كان ب 1300 ولا غير ب 1200 درهم، حتى هو بيان سور اون برومو. ولي في اللي خداو عندنا دو زارتيكل، دونك هادو اللي خداوهم بجوج غيتقام عليهم غير ب 2200 درهم. دونك سي ان بري صراحه اكسيبسيونيل، 2200 درهم هاد لي دو. دونك نقدروا لا جينا نحسبوا غنلقاوها 2600 درهم، ولكن بروموسيونيل 2200 درهم، ان بري صراحه اللي رائع هائل. دونك فوالا، نتمنى تكونوا شفتوا لي زارتيكل اللي وريتكم مني بديت اللايف حتى لدابا، باش ما تفلتوا حتى شي ارتيكل ويبان لكم كلشي مزيان. هكا غتسيزيو لا برومو اللي درنا لكم اليوم. الوغ حاولوا تبقاو معايا حتى الاخر ديال اللايف، راه كاينين لي باغور نقصنا منهم حتى هما في الثمن. فوالا، الوغ ندوز لا باغ الاخرى اللي هي باغ بنانه. فوالا، شوفوا معايا هاد لاباك كيفاش كتجي، حتى هي كتجي رائعه، حتى هي باك بنانا سامبل باسبارتو اي بور تو لي جور. دونك هادي دايره 650 درهم، 650 درهم. دونك هادي لونيتي واحد. الا خديتو جوج، الا خديتو دو باك كيتقاموا عليكم بجوج ب 1200 درهم، 1200 درهم. مي الا خديتو لو تروازيام، دونك خديتو ثلاثه منهم، كتكون فوزوري اون ريميز دو 50% درهم لارتيكل الثالث. دونك نعاود نذكركم من جديد، الاول ب 650 درهم، الا خديتو جوج 1200 درهم اللي هي 1200 درهم ابوبري 120 اورو. الا خديتو ثلاثه بهم vous aurez une remise de 50% ديال الثالث، ديال الخاتم الثالث. لالا غيزلان قاصحين هاد لاباك ديال البنانه. وي لالا غيزلان هما ماشي قاصحين، ولكن نقدر نقول لك فهمتي تقدري تلبسيهم عادي، ما يطرى ليهم والو. هانتي غنوريهم لك مزيان باش تشوفيهم مزيان. دونك شوفي معايا هادشي كيفاش داير، شوفوا معايا حتى فيسبوك كيجي على هاد الشكل. كيف قلت لكم الاول ب 650، الثاني ب 1200 درهم، ولي 3 كتكون لا ريميز ديال 50% بور لا ترويزيام باغ. الوغ نكمل معاكم في لا باغ حتى هي. عندي هاد الشكل حتى هو، هذا داير 1000 درهم. فوالا، شوفوا كيفاش كيجي رومي، سي ان سوليتير لي تري سامبل، كيجي حتى هو زوين. كيبان لكم البنات ياك vous avez des bracelets. وي لالا كاتي كاينين لي براسلي. دوزي عندي سور بريفي ولا سوليني على شي حاجه ونجاوبك عليها دابا الا قريت الميساج ديالك. مرحبا بك. دونك السلام عليكم اللي ما جاوبتوش، وعليكم السلام. الوغ هذا قلت لكم 1000 درهم، 1000 درهم ابوبري 100 اورو. دونك لا باك الثانيه اللي هي حتى هي اون برومو، كتجي على شكل خميسه 3 دي. دونك هاد لا باك راها قويصحه البنات، والله الا قويصحه. شوفوا معايا مزيان لي ديتاي. فوالا، دونك راه 3 دي والثمن ديالو 900 درهم. دونك 900 درهم حتى هو اون برومو، 900 درهم. وشي حاجه اللي قويصحه، ماشي شي حاجه اللي دغيا تتنا لكم ولا شي حاجه. ممكن شوبار فيها فروج. لا حنان بقاي معايا، انا غنوريك السناس اللي عندي ديال الفروج وحتى لي كوردون. اختي بغينا طقم بلدي ديال المناسبات. وي لالا رشا صابير، بقاي معايا في لو لايف، راه وجدت لك لي باغور باش نوريهم لكم. فوالا، وي الوغ ندوزو دابا لي دو براسلي، حتى هما لونسيناهم اون برومو. فوالا، شوفوا معايا الكارتي وشوفوا معايا الكلو. فوالا، شوفوا معايا البنات البراسلي كيجي رائع في اللبسه. كيف كتعرفوا الكلو والكارتي وفان كليف طوندونس، دونك طوندونس هاد الصيف. شوفوا معايا كيفاش كيجيو. دونك انا نلبسو لكم باش هكا يبان لكم، وبقاو معايا باش تشوفوا حتى لو بري كيفاش داير حتى هو. دونك راه غيعجبكم بيان سور البنات البري. ماشي تمثيل. اوكي، دونك سمحوا لي البنات واحد الدقيقه نلبس لكم غير لي براسلي باش تشوفوهم. دونك هما كيفاش كيجيو كارتيي والكلو. فوالا، كيجيو زوينين تما في اللبسه. الثمن ديالهم مستعدين تسمعوا الثمن؟ دونك حتى هما اون برومو بجوج كيتقاموا عليكم ب 6000 درهم، 6000 درهم لي دو براسلي كارتيي والكلو. كانوا ب 6700 درهم ولاو غير ب 6000 درهم. دونك نو راتي با البنات، والله شي حاجه اللي صراحه هميزه انو با راتي. دونك راه ما فيهمش بزاف، دونك ما فيهمش بزاف ديال لي زارتيكل، غير حاولوا تزربوا باش تاخذوهم. بسينا فاتي هذه قولي لي حتى الثمن ديالها 2600.
هذه يلاه جات. الو سمحوا لينا البنات على الغوطاغ اللي درنا لكم، مي بون نكمل معاكم. نعاود نوريكم لي بغاسلي اللي كنت كنوريكم دابا، كارتيي وكلو كيتقاموا عليكم لي دو ا 6000 درهم، 6000 درهم ابوبري 600 اورو. كيبان لكم ياك مزيان لي دو ا 6000 درهم. كارتي غليظ ما كاينش وي لا وي كاين كارتي غليظ، غير دوزي عندي سو بريفي نعطيك الغراماج ولي ميزور حتى هما ديالك. دونك البري راه غيكون شويه طالع، راك عارفه راه لي باك دو مارياج دو فان كليف واش ما كاينينش اختي؟ وي كاينين وي لا صابرين كاينين لي باك دو مارياج فان كليف، غير ما متوفرينش عندي بوغ اجوردي. دونك لايف اللي درت اليوم غير لي زارتيكل كي سون اون برومو، وان شاء الله جايين جديد ان شاء الله، غير سويي او كورون. فوالا دونك دابا ندوز لكم سولوني البنات قبيله على لاشين ديال الفروج، نحاول نوريها لكم هكا في بريزونطوار ملبوسه. الوغ ها هي البنات لاشين اللي بغيتو تشوفوا فروجه، فوالا كتجي فيها هاد لي دو موتيف بحال هكا في الجناب ريالات، والثمن ديالها راه كلشي عارفو 1200 درهم، 1200 درهم ابوبري 120 اورو. فوالا دونك فيها هاد اللعيبات هابطين 5 بيهم افيك دي بتي بول هنايا صغيورين، صراحه كتجي رائعه في اللبسه، كيلبسوها لي جون، كيلبسوها حتى الناس كبار، كيجيو فنين. فوالا نتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم، وراه بيان سور لي جون كاملين تيعرفوا لاشين لي ديال الفروج. الوغ ندوز لكم لاشين الاخرى حتى هي ديال الفروج، غير هي رقق منها. الوغ ها هي البنات كتجي تري سامبل تري فين في اللبسه، كتجي زوينه. عرفتوا واش كيبان لكم مزيان؟ شوفوا معايا واش كيبان لكم. الا ما كانش رؤيه واضحه قولوها ليا، غير بوغ ريزودر لو بروبليم قبل ما واش البغاسلي فيهم طاي صغيره. وي لا كوثر كاينين لي بغاسلي ديال طاي صغار، مرحبا بك في اي وقت دوزي عندي سو بريفي ونوريك كاع لي طاي اللي كاينين فيهم. الوغ بالنسبه لهاد لاشين ديال الفروج، هذه دايره 650 درهم، 650 درهم ابوبري 65 اورو. دونك فوالا كتجي حتى هي زوينه، كتجي تري فين، كتجي فنه في اللبسه. ندوزو لاشين الاخرى حتى هي سامبل، حتى هي كتجي حلوه البنات في العنق. شوفوا كيفاش كتجي فيها هاد لي بتيت بيير هكا في الجناب، فرصه بيان سور. الثمن ديالها 700 درهم، والثمن ديالها 700 درهم، 700 درهم لي في. فوالا دونك 700 درهم هاد لاشين ابوبري 70 اورو. تبارك الله عليك اختي، الله يسهل عليك. لاله سكينه شكرا ليك بزاف، تبارك الله عليك حتى انتي. دابا ندوزو لي كوردون البنات حتى هما اون برومو. دونك اللي مازال ما شافش البروموسيون اللي درنا بالنسبه لهاد لي 5 كوردون جو كروا، 1 2 3 دونك 4 ديال لي كوردون، الثمن ديالهم 1999 درهم. دونك كيبقى 1999 درهم الثمن ديالهم كاملين. دونك كاملين راه اون نور 18 كارا بيان سور، ما كرهتش نلبسو ليكم ولكن غنتعطل شويه. فوالا شوفوا الاول كيفاش كيجي على شكل بلاكا، حتى هي راها اون نور بيان سور. الكوردون هذا كيجي على شكل فروج، فوالا والاخر غلوي، دونك الناس راه تيعرفوه بيان سور. وهذا على شكل لي بول، كوردون ديال لي بول. دونك كاملين 1999 كانوا ب 2600 et quelques. Alors 1999 au lieu de 2600 dirhams. هاد لي 4 كوردون كاملين. كيف قلت لكم البنات ne ratez pas la promo, c'est un prix exceptionnel. دونك اللي بغات البنات تبرع بدي كوردون هكا تلبسهم في الصيف، راكم عارفين بلي راه جاي الصيف وداكشي. بشحال هكا
كوردون روج. وي حبيبه كاين كوردون روج، غير دوزي عندي سو بريفي. حاولت نوريكم غير لي كولور اللي جبت لكم دابا، اما راهم كاينين لي كولور الاخرين، كاين الروج كاين الغوز كاين توت لي كولور، توت سورت دو كولور اللي بغيتو راه كاينين. فوالا هانتي قلتي الغوج ها هو لقيتو قدامي سبحان الله. فوالا الغوج ها هو ديال الكوردون. كاين هذا لي بولجا في لي كولور، البنات اللي كيبغيو يلبسوا داكشي ديال رينبو شي حاجه زوينه البنات. شوفوا كيفاش كيجي ديال لي بول. كاين هذا على شكل، شوفوا كيفاش كيجي على شكل بوش، كتجي زوينه حتى هي بيان سور اون نور 18 كارا. اي ابري عندي هاد لا كولور البيج حتى هي كتبين الذهب رائع. شوفوا معايا هاد لي بول هكا كيفاش كيجيو روميين. كيف قلت لكم بربعه بهم 1999 درهم. فوالا 1999 درهم au lieu de 2600. غورميت لي بول. وي لالا زينب، لا كنتي كتسولي على الثمن ديال هاد لي غورميت لي بول اللي لابسه، دونك كل حاجه بوحدها، كل وحده دايره 2100 درهم. دونك كل غورميت دايره 2100 درهم، 2100 درهم. دونك هادي راها في البونز، هادي في الجون، وهادي في البلون. كيجيو فنين. شوفوا معايا السدادات حتى هما كيجيو روميين، كيجيو فنين في اللبسه. الوغ نكملوا دابا. جو بونس دابا خصنا ندوزو لهاد لي شين. دونك كيف كتعرفوا بعدا فيليسيتاسيون صحاب الباك اللي جابوا الباك. دونك فيليسيتاسيون مبروك ليكم والله الا فوزافي زعما درتو ما جهدكم سورتو مع هادشي ديال كورونا وداكشي. فوالا vous avez pu assurer. Je vous propose هاد لو موديل pour les bacheliers بالنسبه لا فامي ولا شي حاجه اللي بغاو يعطيو دي كادو لي باشوليي. فوالا شوفوا معايا كيفاش كيجيو في اللبسه، كيجيو فنين. وتا هما راه اون برومو كانوا ب 900 درهم ولاو ب 650 درهم. alors 650 dirhams au lieu de 900 dirhams. اختي بشحال كوردون فروج بوحدو؟ لالا سعاد بالنسبه للكوردون ديال الفروج داير 650 درهم. راه الا دخلتي لاباج غتلقاي لو بري 650 درهم، ولكن الا خديتي لي 4 كوردون غادي تبينيفيسيي، غيهبط لو بري، زعما راه غيكون ان ديسكاونت هابط، ما غاديش تخلصي ثمن كامل ديال 650، غادي تكون قل. الوغ بالنسبه لهاد لي موديل عندي هاد الموديل هاد لو موتيف على شكل ورده. نوريكم كاع لي موتيف اللي عندنا، وبيان سور راه باقيين شي وحدين اللي بغات تعرفهم كاملين دوز عندنا سور بريفي. كاين عاوتاني هاد لو موديل حتى هو كيجي على شكل حتى هو بتيت فلير بحال هكا كتجي. كيف قلت لكم الثمن ديالو 650 درهم او ليو دو 900 درهم. كاين عندنا عاوتاني هاد لارتيكل حتى هو لو موتيف مختلف. نحيد لكم هذا. دونك موتيف حتى هو مختلف، شوفوا كيفاش كيجي. وعاوتاني لو ديرني موديل ديالهم في هاد لو موتيف. فوالا دونك كيف قلت لكم هادو الثمن ديالهم 650 درهم او ليو دو 900 درهم. 650 او ليو دو 900 درهم. دونك نتمنى لا كوليكسيون تكون نالت الاعجاب ديالكم. pour commander sur WhatsApp le numéro s'il vous plaît. لاله فاتحه راني خليت لو نيميرو هنايا ايبانغلي. il suffit انك تكليكي على هاد النيميرو اللي ايبانغلي هنا وغيديك نيشان الواتساب. ومرحبا بك. الوغ باش نعاود ناكد للبنات اللي بغات تشري كل كوردون بوحدو، هذا كوردون ديال بوش داير 750 درهم 750 درهم دونك بوحدو. عاوتاني هذا ديال كلوي داير 750 درهم 750 درهم. وقلت لكم الا خديتوهم بربعه 1999 درهم دونك غادي او ليو دو 2600. دابا البنات ندوز لي باغور. شحال من وحده فيكم سولاتني على لي باغور حيت جايين المناسبات جايين العراسات. دونك هاد الصيف راه شويه غيكونوا العراسات مشارجين ان شاء الله. دونك جبت لكم لي باغور شي حاجه روميه، شي حاجه فنه في اللبسه حتى هي. ونحاول نوريكم حتى هاد لاشين اللي لابسه راهي هي الله جات نوفيل ريفاج. دونك هذه اللي كتجي طايح فيها هاد لي بيغ كوم سا، كتجي ملتي كولور والثمن ديالها 2600 درهم 2600 درهم ابري 260 اورو. كتبان لكم هاد لاشين اللي لابسه هنا ياك؟ دونك شي حاجه راه قويصه البنات، شي حاجه زوينه والثمن ديالها 2600 درهم. يلاه جات سي ان نوفيل ريفاج. وبيان سور هاد لاشين الاولى ديال لوي فيتون راه كتعرفوا الثمن ديالها 650 درهم 650 درهم. الوغ دابا نبداو في لي باغور. دونك اول باغور كيجي هو هذا.
فوالا كيجي رائع حتى هو في اللبسه. شوفوا كيفاش كيجي لي بوكل لاباك ديالو. لو كوليي كيجي حتى هو على هذا الشكل تري فين. لي بيير سون واعرين سون تري مانيفيك. والثمن ديالو كان ب 14000 درهم ولا ب 12500 درهم. دونك il était à 14000 dirhams وبقى ب 12500 درهم. دونك راه هذا حتى هو اون برومو. غزاله لاله زينب الله يخطيك، شكرا ليك، عويناتك اللي غزالين. دونك شوفوا معايا هاد الباغور حتى هو كيجي زوين. باش ندوزو لي باغور اخرين نحاول نخلي لكم ان بتي انستون فين تسكرينيو ودوزو عندنا سو بريفي بيان سور الا عجبكم. دونك نعاود نمونسيوني الثمن ديالو كان ب 14000 درهم ولا ب 12500 درهم. الوغ ثاني باغور اللي هو بلدي بالنسبه للبنات اللي كيعجبهم يلبسوا دي باغور بلديين. فوالا حتى هو اون برومو بيان سور بالبراسلي ديالو بلا باك ديالو بيان سور بلي بوكل وبلا شين. شوفوا لا شين شحال متينه. الثمن ديالو كان ب 19500 درهم ولا ب 18000 درهم. Alors il était à 19500 dirhams ولا ب 18000 dirhams à peu près 1800 euros. تبارك الله عليكم اللي فيه، شكرا لكم بزاف. وما تنساوش تبارطاجيو في لي جروب باش كلشي يتبينيفيسيا في لي ريدكسيون اللي دايرين اليوم وفي لي برومو بيان سور وجايين جديد. ستي توند. الوغ قلت لكم الثمن ديالو كان ب 19500 درهم ولا ب 18000 درهم. ندوز لكم الباغور الثالث حتى هو رومي. دونك هذا وريتكم بلدي. هذا رومي البنات. شوفوا كيفاش كيجي في هاد لا بيير في الفيغ رويال كيجي رائع حتى هو في اللبسه. شوفوا معايا لي بوكل كيفاش كيجيو ولا باك حتى هي كتجي رائعه. والثمن ديالو 15000 درهم كان ولا ب 13500 درهم ولا ب 13500 درهم. واش لي باك 20 كليب دو مارياج ما داخلينش برومو؟ لا صباح والله ما كرهت ليك ما داخلينش برومو، ولكن ان شاء الله غيجي جديد. دونك غنلوحو مازال دي موديل اون برومو غير بقاي او كورا. دونك كيف قلت لكم لو بري ديالو 15000 درهم ولا ب 13500 درهم ولا ب 13500 درهم à peu près 1350 euros. دونك صراحه فن والله الا زوين رومي في اللبسه. وبيان سور اللي مقبلات على الزواج ولا على شي فيت هكا بينات زعما لي فامي هكا بيناتهم. الوغ نتمنى يكون حتى هو عجبكم. وباش ندوز لي باغور الاخرين. الوغ عندي عاوتاني هاد لونسامبل ديال كارتي باردون. عندي هاد لونسامبل ديال كارتي بالبراسلي ديالو. شوفوا البراسلي حتى هو شحال غليظ ماشي دوك البراسليات رقاق. دونك شوفوا معايا لا باك شوفوا لي بوكل شحال كيجيو متينين. لو موتيف البوندونتيف حتى هو زوين. والثمن ديالو حتى هو اون برومو كان ب 13000 درهم ولا ب 11800 درهم. كان ب 13000 درهم ولا ب 11300 درهم. دونك راه بالبراسلي ديالو بكلشي ليه. فوالا كيف قلت لكم كان ب 13000 درهم ولا ب 11800 درهم à peu près 1180 euros. الوغ الارتيكل الاخر كيجي رومي كيجي ميكس رومي وبلدي. فوالا شوفوا كيفاش كيجي لاشين شوبار بيان سور شي حاجه اللي متينه. والثمن ديالو حتى هو اون برومو 18000 درهم كان ولا ب 16500 درهم ولا ب 16500 درهم. دونك كان 18000 درهم كان ب 18000 درهم ولا ب 16500 درهم. دونك انا نخلي لكم ان بتي انستون فين تقدروا تسكرينيو وتصيفطوا لنا سو بريفي الا بغيتو تسولوا على دي انفورماسيون. بري ديال البراسلي كلو لاله جهاد البراسلي كلو كيبدا ا بارتير دو 3200 درهم وانت طالعه الفوق. بغيت براسلي لاله رميساء دوزي عندي سور بريفي نوريك كاع الانواع ديال لي براسلي اللي عندنا. الوغ كيف قلت لكم الثمن ديالو كان ب 18000 درهم ولا ب 16500 درهم. لونسامبل كامل بالبراسلي بلا باك بلي بوكل وبلا شين بوندونتيف بيان سور. هادي راه ما كتبدلش كتمشي معاه. دونك ندوزو لاخر انصامبل اللي هو كيجي على هذا الشكل. لا باك لو براسلي كيجي كاري شويه كيجي زوين حتى هو في اللبسه رومي.
فوالا حتى هو راه اون برومو، كان ب 18000 درهم ولا ب 16000 درهم ولا ب 16000 درهم. خاتم ديال الزواج في الابيض. وي لا دعاء بالنسبه للخواتم باك دو مارياج في فلوغ بلون كاينين، غير دوزي عندي سو بريفي، ما واجدينش عندي بور لانستون. سلام، رقم الهاتف من فضلك لاله هاجر، راه خليت لو نيميرو ايبانغلي هنا فيسبوك، يسوفي انا كي تكليكي سوغ هذاك النيميرو يديك نيشان الواتساب. Vous livrez partout oui لاله سلمى، on livre partout غير اور ماروك ما كنليفريوش مالوغوزمون. تبارك الله عليكم لاله بابور، شكرا ليك بزاف، تبارك الله عليك حتى انتي، شكرا لي كومونتير المنورين الزوينين ديالكم. دونك هذا من فضلنا والله الا شكرا، شكرا لكم بزاف. انا عارفه الثمن ديالك دونك فوالا لي في كيف قلت لكم هاد لونسامبل كان ب 18000 درهم ولا ب 6000 درهم ولا ب 16000 درهم. دونك نتمنى البنات لا كوليكسيون ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. اللي دخل معطل ولا اللي دخل في الاول تبارك الله عليه وراه لايحين في لي ستوري ولا في لي بوبليكاسيون كاع داكشي اللي درت اليوم في اللايف، خصصت لي اللايف غير باش نوري الناس اللي ما شافوش البرومو. دونك نعاود نذكر بالاثمنه اللي لابسه انا دابا، لي زارتيكل اللي لابسه بالاثمنه ديالهم. دونك لاباك ديال كلو كيدير 1800 درهم ياك كامل 1800 وي لا 20 ليف. لا باك 20 ليف 1800 درهم. لو كوردون اللي لابسه لكم هنا 700 درهم. فوالا شوفوا معايا البراسلي ديال 20 ليف كيبدا ابارتير دو 6000 كالك، دونك على حساب لو غراماج. هاد لي غورميت ديال لي بول كل وحده فيهم دايره 2100 درهم، دايره 1100 درهم، 2100 درهم باردون، كل وحده فيهم دايره 2100 درهم. اي هاد لي دو براسلي كلو و براسلي كارتي لو دو ا 6000 درهم او ليو دو 6700 درهم، 6000 درهم العوض 6700 درهم. نو راتي با البنات هاد لا بروموسيون، دونك راه غيمشيو هادشي وما غيبقى حتى شي حاجه. نيزيتي با البنات انكم تدخلوا لاباج ديالنا، تابوناو في انستغرام وحتى فيسبوك، وصويه او كورون جاي جديد ان شاء الله. راكم عارفين الصيف دابا داخل وداكشي ديال العراسات حتى هو غيكون ان شاء الله اون برومو. دونك بونسوار. دونك هكا غنكونوا سالينا لو لايف. نتمنى لا كوليكسيون ديال اليوم نالت الاعجاب ديالكم. بالنسبه لي بيرسون اللي يلاه يدخلوا راني غنانغوجيستري لو لايف، يسوفي انكم دوزوا لو لايف، راه كاينين دي زارتيكل اللي دوز الصراحه واعرين. نو راتي با نعاودها 100000 مره، نو راتي با لا برومو، لي بري سون اكسيبسيونيل اي تري ريزونابل. فوالا البنات، شكرا لكم بزاف على الحضور ديالكم، على البارطاج ديالكم، على لو سوتيان ديالكم، وتبارك الله عليكم. نشوفوا مره اخرى في لي لايف جداد.